السلام عليكم خوتي وخواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. معكم غزلان من قناة هواة غزلان النادري. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الاحتفال اللي بسيط بزاف ديال عيد ميلاد ديال الابن ديالي ادم، اللي الصراحة ما كنتش ناوية غادي نديرو، ولكن بعد الالحاح ديال اختي قررت ندير واحد الحفلة بسيطة وباشياء اللي بسيطة. اذا بلا ما نطول عليكم نخليكم مع التحضيرات والاجواء ديال عيد ميلاد. وبهذه المناسبة كنتمنى ليه عيد ميلاد سعيد بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، ونشوفوا كيف ما بغيتوا حتى نتوما تشوفوا وليداتكم ان شاء الله في اعلى المناصب وكيف ما بغيتوا. اذا بلا ما نطول عليكم ندوزوا للتحضيرات وقبلوا عليا. وهنا كنحضر في les mini pizzas، يعني شريت les fonds pizza شريتهم جاهزين، la sauce tomate حتى هي شريتها جاهزة، والطون كيف ما كتشوفوا والفرomاج. غادي نعمر les pizzas ديالي. هنا كناخذ les mini pizzas دهنتهم ب la sauce tomate. وكيف قلت لكم انا ما كنتش عواله نهائيا ندير هاد عيد ميلاد، ولكن فرحت وليداتي وفرحت وليدات خوتي حتى هما. ودرت فوق منهم الطون، فرتتو فوق من la sauce tomate. وهنا درت الفرomاج. هنا عندي هاد العلبة اللي كنشري ديما فيها les 3 fromages، غادي نديرها من الفوق. وهنا بعد ما كملت الكمية كاملة ديال البيتزا اللي عندي، غادي نحك فوق منها شوية ديال الزعتر وغادي ندخلها للفران نخليها حتى طيب. وهنا خديت هاد بسكوي كيف ما كتشوفوا، خديته من بيم، كنت عواله نديرو في بحال الشكل ديال sucette، ولكن ما لقيتش العويدات رقاق بزاف. ملي جربت هاد العويدات ديال الشوا اللي كنديروهم في الشوا جاوني غلاض بزاف وهرسوا لي البسكوي، اذا خليتهم بحال هكا بدا بلا عويدات. اذا كناخذ البسكوي كنديرو في الشوكولا، شكلاط عادي اللي كنستعمل انا ديما. هنا كناخذ ديما غالا، ذوبته درت فيه معلقه ديال الزيت. وهنا كناخذ البسكوي كنغطسو في الشوكولا، يعني غير النص ديال البسكوي كنديرو في الشوكولا. هنا خيده بلاطو دايرة فيه papier cuisson اولا ورق الزبدة، وكنستف فيه البسكوي ديالي، كنرشو بهاد حبيبات الشوكولا. انا هنا عندي سويتيز كيف ما كتشوفوا، حتى هو خديته من بيم، يعني كنرش فوق منه وكنخليه حتى كينشف الشكلاط وكنحيدو. وهنا خديت les madeleines، هادو خديتهم حتى هما جاهزين، كانت عندي مازال الكريمة شيطه، طلعتها crème chantilly وزينتهم من الفوق كيف ما كتشوفوا. وهنا خديت هاد العلبة ديال هاد الحبيبات ديال الشوكولا اللي كيكونوا في الالوان والاشكال اللي بغيتو. هاد العلبة كدير 5 دراهم، حتى هي غادي نزين بها فوق ال crème chantilly. وهنا كانت عندي الكاك بيته، فرتتها كيف ما كتشوفوا وضفت لها sauce chocolat، راني نزلتها لكم في فيديو، غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وغادي نحاول نجمعها حتى تجمع ليا مزيان. وهنا حصلت على خليط بهذا الشكل هذا. غادي ناخذ les verrines، انا خديت هاد الكيسان هاد الصغيورين، غادي ندير طبقه من الكيك وطبقه من الشانتيي، ندير طبقه اخرى من الكيك وندير فوق منها وريده بالشانتيي. وغادي نزين فوق منهم بحبيبات السكر. خديت هذه العلبة حتى هي ب5 دراهم كيف ما كتشوفوا، هذا شكل اخر. غادي نزين فوق من ال crème chantilly. وهنا عندي صلصه الشوكولا الجاهزة، يعني راه كتباع في المحلات. هذه حتى هي غندير خطوط من الفوق ديال الكريمة بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الاطباق اللي وجدت معاكم، يعني اطباق بسيطة بزاف وسهلة وفي المتناول ديال اي واحد. وهنا كيف ما كتشوفوا وجد الطابله ديال l'anniversaire. هنا الكيك ان شاء الله غنزلها لكم فيديو مستقل، يعني فيديو اخر في هذا الاسبوع ان شاء الله ننزلها لكم. هنا خديت هاد الكيك، هذيك خديتها جاهزة. عندي البيتزا طابت، هذيك الحلوة ديال l'anniversaire حتى هي خديتها جاهزة. وهادو اللي قدمت معكم، درت بواطه فيها les bonbons chocolat. وهنا عندي الذرة او البوب كورن حتى هي طيبتها ودرتها في هاد الكويسات الخاص بها. وحطيت كيف ما كتشوفوا المناضه والعصير صافي. وهاد هي الطويبله المتواضعة ديال عيد ميلاد ديال ولدي، نتمنى تنال اعجابكم. ونخليكم دابا مع الاجواء. Joyeux anniversaire Adam, joyeux anniversaire. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا آدم، سنة حلوة يا جميل. سنة سعيدة، حلوة جديدة نتمنى la vidéo ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتكونوا استمتعتوا معايا وفرحتوا لولدي حتى نتوما. الله يفرحكم ويفرحكم بوليداتكم ان شاء الله وتشوفوهم كيف ما بغيتوا. نخليكم دابا، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى فيديو لاحق بحول الله. السلام عليكم.